انا كنوض مع الصباح كنخدم. انا منين نهار وصل عندي راه منين خرجت نخدم سديت ال dressing، سديت الصالون، خليته غير في بيت النعاس اللي خليته مفتوح وسديت عليه الباب عاد مشيت. انا ما بقيت كنثق حتى في شي واحد اخوتي. تيقول لهم هي غتصيفط لي فلوس، غادي نحط فيديوهات ديالكم. كلوا تحشموا. قال لك ولد صغير، ولد صغير هو يحط تصاور الفيديوهات ديال الدراري الصغار. دخلوا ال profil ديالو، كيحط الدراري في طنجه وفي المغرب. تيما اختي غير البارح ما شواش واحد الدري مسكين زابل في المغرب. لاح البنت، لاح البنت. لاح البنت، يلا لاح البنت وتيشوه فيها. المهم هاد story جيت نديرو دغيا غير باش نسلم لواحد خونا. ضحك عليا، قال لي غادي نوصل ونقول ماما تصيفط لك. ماما وصلت وباقي ما صيفطش لي الفلوس. كيسحب ليه هو مسح ال conversation، كيسحب ليه انا ما كاينش screen، ما كاينش شي حاجة سميتها screen. بغيت الفلوس اللي قطعت لي ال ticket، لانه ال ticket انا ماشي عطيتهم ليه فابور. هي ما يدوي عليه ويقول لك هو راجل وما نعرف الرجال وما نعرف شنو. المهم هاي ال conversation باقا عندي، دخلوا story انستغرام ديال هاد خونا اللي كتشوفوه هنا. ال ticket قطعت لي على اساس يرجعهم لي، على انه انا متفاهم معاه يرجعهم لي. ايوا حاطه لكم تما. المهم الا تفرج دابا هو هادشي كامل داير وحتى ما بغيتش نوريه كلتهم. فهمتوني؟ كاين الفرق بين واحد كتقطع ليه فابور وبين واحد تدير معاه المزيان. انا درت معاه المزيان، قطعت ليه باش يجي يعطيهم ليا، باقي ما عطاهمش ليا، وانا نتسنى مو تصيفط الفلوس ولا دوك الفلوس اللي كيصيفطوا لي الحوايج يعطيهم ليا. دابا هادشي كامل اللي ديرو حتى ما بغيتش نوريك كلتهم. ويلا سير تحسنوا اجي دوي معايا. لا يسحب لكم انا جبتو عندي الدار وخليتو يدور في داري كيما بغاو. انا داري فيها الاموال الطائله، انا داري ما كندخلش ليها البراني، غير هو حيت باقي صغير وجبتو لديك الدار وموراها جبتو للتقسيم. التقسيم شنو؟ من غير بغى يبيع الكلاب. فانا ماشي مسؤول عليه من هنا ورايح، وانا ماشي جبتو عندي باش نربيه او نرجعو للطريق او نرجلو او نكسيه. انا جبتو فقط نقدتو من ديك الدولة باش ما يتشدش، لانه بلغوا عليه شي وحدين. صافي، هذا هو ال message ديالي. ها هو president ديال تركيا، ها هو president ديال تركيا، ها هو، ها هو، ها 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 هو president ديال تركيا. لا سنان لا نيف، لا نيف كيتقاد، لا سنان مقادي، راه ماشي معوق من تركيا. لا نيف مقاد، لا سنان مقادين، لا ظهر مكوز، لا لا. السلام عليكم. عطانا ربي واحد البرود زوين. قلت لكم هذا ال groupe اللي جا الاخراني علمني شحال من حاجه. شوف اخوتي، بالنسبة للولد ادم راه كان جا عندي باش يصاوب السنان، وقلت له انا لا حتى تكمل 18 عام، وبغيت يصاوب عندي حتى النيف، قلت له حتى تكمل 18 عام. قلت له ما يمكنش، لانه هو حاليا في العمر ديالو 17 عام و9 شهور، باقي ليه 3 شهور باش يكمل 18. وجا بغى يخلصني، وقلت له لا خويا ما نقدرش، انت باقي صغير وانا ما نقدرش. قلت له اصلا اسنانك شافهم الطبيب المرة الاولى ملي جيتي عندنا، قال لك سنانك زوينين ما تقيسهمش ونيفك زوين. فالولد مشى دار سنان في عيادة اخرى، ما دارهمش عندي باش نكونوا واضحين. ونتمنى ان شاء الله يحط لكم فين دار ولا غير العيادة يصور لكم التصاور ولا الكرسي اللي كان جالس عليه، وتعرفوا الفرق بانه ماشي عندي. انا ما دار عندي لا انف ولا اسنان والحمد لله. انا ال clinique اللي عندي جديدة الحمد لله كلشي فيها perfect والخدمة زوينة و zéro شكايه. العيادة الجديدة دابا داخل الشهر السادس، zéro شكايه. انا باقي كنعاود هادوك الناس اللي داروا عندك الدكتور، لانه انا منين بغيت نتفارق معاه قلت ليه منين غادي ندير العيادة جديدة انت ما غتمشيش معايا، لانه ما اقتنعتش بخدمتك، فكان غير يخلط ويجلط. الحمد لله ال clients اللي داروا عندهم كاملين صلحنا لهم سنانهم في العيادة ديالنا جديدة وكامل مشى فرحان. ودابا ال client اللي تيجي عندنا كيمشي فرحان الحمد لله، نتائج زوينه، qualité زوينه، سنان زوينين، وراكم تما راكم عارفين كلشي وشايفين كلشي الحمد لله. ملي ربي عطاني العقل وليت كنعرف حتى شكون اللي غادي نجيب لعندي وشكون اللي غادي ندير ليه، واخا يكون عنده الفلوس ما نقدرش ندخلهم عندي، لانه كاينين شي ناس دابا ولاو كيجيو غير باش يديروا ال buzz ويديروا الشوهه، وانا ما نقص فضايح وما نقص buzz. فالحمد لله. الكلمة الاخيره، ادم ما صايب عندي لا سنان لا انف. سيروا شوفوا دابا من غادي تشدوا، وانا عارف بان ما غادي تعرفوا حتى في شي clinique وما تعرفوا حتى في شي سوري وما تعرفوا حتى في شي واحد، لانه نتوما الهدف ديالكم هو انا، والحمد لله ماشي انا اللي صايب عندي، ما صايبش في العيادة ديالي. اللي بغى يشوف النتائج ديال العيادة ديالي يشوف ال groupe اللي جا الاخراني وال clients اللي جاو عندي. يلا تهلاو في راسكم. تقول لهم هي غتصيفطوا لي فلوس، غادي نحط فيديوهات ديالكم. كونوا تحشموا. قال لك ولد صغير هو يحط الفيديوهات ديال الدراري الصغار. دخلوا ال profil ديالو، كيحط الدراري في طنجه وفي المغرب. تيما اختي، ما شوش واحد الدري مسكين زابل في المغرب. لاح البنت، يلا لاح البنت وتيشوه فيها. خليكم معايا. لا قوة إلا بالله. حول. يلا يلا عمو، يلا يومين باش تحركنا في الطريق صحيح، هاد تخرج لك حاجة من الجنب مباشرة صاحبي، ما دير ما يطرا. ايوا باش تعرفوا، هو المثل قدامكم. السيد جابو بحال خوه الصغير باش يقرد له عقلو ويدخل يهديه الله، زاد خرج له من الجنب. ها هو معينو لخدمته، معينو معنا مسكين في البرنامج. الناس كلها. هو خدام. يقول لك انا فاش استغلوا عليا، فاش استغليت كنوسخ انايا، انا بغيت غير فلوس. Benim arkadaş gidiyor bakalım. Você forma? Tamam, bu para. Tamam, biliyorum ama bu para. Problem yok abi. راه غير على هذيك باش جابو سلكو من الحبس، راه شحال تسوى الملايين، فهمتي؟ راه لا، كانوا غيشتروا. خويا دخلوا خرج، السيد ما تيشبعش، ورا العالم كله فيه الدوده، هو راه الدودة اللي فيه باش تحتاج شي واحد. كنت الاخوان باش الله يخليكم بعض الكلمات. وبقاو معنا الخوت، باقي غادي المهم عاد كتجونا، غتصبروا معنا وفالوا معنا ونكملوا على الاستشارات ديالنا الناس باش يستافدوا من. هما كاع الكومونتيرات انا في كيقولوا لك ما دير خير ما ترى شتي شنو. أنا.